صباح النور لي زامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو زالي بيان ويكون صباحكم دايز طوب كيما ديما. انا طوب الحمد لله. واليوم نهار تري امبورطون بالنسبه ليا، مهم جدا. علاش؟ واخيرا ومن بعد 9 سنين ديال المعاناه مع لاباري دونتير. وي 9 سنين وانا دايرهم، 9 سنين وانا ما كنقيش سناني. 9 سنين فريمون د المعاناه، حيت كان خصني كل شهر نزير لي زيلاستيكيتو. فريمون كنت معاناه مي وي تقولوا لي 9 سنين بزاف. وي سي فري 9 سنين هي مده طويله بزاف، ولكن كانوا عندي اسباب علاش طولتها. ديك علاش بغيت نعطي بزاف ديال النصائح للناس اللي دايرين لاباري دونتير ولا اللي مقبلين انهم يديروها، باش ما يطيحوش في نفس الغلط اللي طحت فيه انا. قلنا باش نحط التليفون هنا. هلو بدا واحد القطيط عندهم مياو مياو، تسمع غير مياو مياو، صحابني لونا. مي اون فات كونت سيتي قطيط جاي يزورهم. واش سمعتي صاحبك تيغوت وانت تهبط؟ ها سمعتي صاحبك جا وانت تهبط؟ صاحبي اش يا صاحبي؟ اشنو؟ سمع صاحبك كيغوت هو يهبط كيجري، باسكو هذاك سي صندال مي ديما كيخرج هو وياه. اشن لونا اي اشن هي تخوبو اي ولي فوالا. جيت اول حاجه قبل ما نمشي للدونتيست لدار ما بين ساغ باش نشوف القطيطات ديالها واش نحتاج شي حاجه ولا لا، حيت هما مسافرين وخلات لي سوارت. ودابا غنمشي ديريكت للدونتيست. جيسبر تكون ريزولتا مزيانه. Excellent. Tu peux lever juste un peu la tête. Parfait, c'est excellent. Donc là, dans le fond, je vais revenir mes bords de la pâte à l'intérieur. Moi, je vais venir pousser vers le haut, tout simplement, puis pousser vers le bas. Ok. Tu forces contre moi, sinon on va monter les deux, puis ça va plier un peu gauche, puis ça va venir dans le bas. Ok, parfait. Ok. Fait que essaie de garder la tête toujours par en avant et ne croque pas. Parce que genre, mes doigts à l'intérieur. Ok, juste garder la tête. Mais non, ça va garder. Ok. Ne bouge pas. Passe la tête par en avant. C'est beau. C'est parfait. Ok. Là, après 9 ans. Je dis après 9 ans, là c'est droit. Oui, c'est ça. Ça fait plaisir. La prochaine fois, c'est important que tu vas devoir le porter la nuit, ok? Dans le fond, nous on le voit la semaine prochaine. Tu vas pouvoir le laver brosse à dents avec de l'eau à tous les jours. Et 3 fois par semaine ou 2 fois par semaine, tu peux le laver avec savon de La seule chose que tu veux. Hello, I'm back ومن الدار. وي ساليت صراحة نهاري داز نهار دو اوف، داز طويل كيما شفتوا معايا من الصباح. شنو مشيت ايتو. الحاجه اللي ما شفتوهاش هي مشيت ليكول دو كوندويت، حيت كان عندي واحد لو كور اليوم، حيت ان شاء الله بيانتو غادي ندوز بيرمي ديالي. اي دوكو ان شاء الله في واحد في فيديو من لي فيديو بروشان ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو على لو بيرمي هنايا، كيفاش تقدر تاخذو الا عندك بيرمي مغربي
كيفاش دير ليكيفالون هنايا وتاخذ بيرمي كنديان، ولا كيفاش تقدر دوزو بور لا بروميير فوا. غادي نحاول نعطيكم ماكسيموم دانفورماسيون حين توصلوني دي كيسيون اي بغيت نجاوب اون جينيرال اي باش كلشي يعرف. ثاني حاجه هي موضوعنا اليوم على لي باغ. الوغ لو ريزولتا فينال سيتي كوم سا. اي وعلاش جرحتيني؟ يلا ديسون خلينا نكملو. ديسون لوكا كي هكا. المهم جا با مال بيناتنا. قلت لكم على لي باغ غادي تقولوا لي 9 سنين وانتي دايراهم سي بوكو. وي سي بوكو 9 سنين صراحه. داكشي علاش ما بغيتكمش تحطوا في نفس البروبليم ديالي. الوغ علاش بقيت بهم 9 سنين؟ لو كا ديال سناني كيفاش كان، فوالا كيما وريتكم في التصويره. لو كا ديال سناني كيفاش كان، انا باغمي الناس اللي عندهم بروبليم ديال يحيدوا السنان معطل اي ما كيطيحوش ليهم السنان. صافي دير ان في الوقت اللي كيكونوا الناس كتزعزع عليهم السنه باش تخرج سنه اخرى، انا الناب ما كانش كيتزعزع ليا، كان كينوض ليا ناب واحد اخر. والناب كي كنقولوا الناب ديال الحليب ما كيتزعزعش كيبقى. يعني خصني نمشي لعند الدونتيست ويحيد ليا الناب باش ينوض ناب اخر. الوغ في الاول كان صافا، كنت السنه الفوقانيين الصراحه لي دو الفوقانيين كانوا عندي عوجين، كانوا فريمون عوجين. ما عنديش تصويره مي كانوا عوجين من القدام. اللي حداهم كانوا نورمال. لي دون ديال الكانين كانوا هادي حيدتها عند دونتيست الاج دو 13 جو بونس. باغ كونطخ هادي ما قدرتش نحيدها، بقيت بها ان توكا. وهادو التحتانيين سي لا ميم شوز، عند الدونتيست هو اللي حيدهم ليا مي كان ديجا الناب تحتهم. يعني كان الناب هكا والناب هكا. الوغ التحتانيين مشيت عند الدونتيست حيدهم ليا، ولكن هاد الناب الوحيد اللي ما قدرتش نمشي نحيدو. اش بونس الاج دو 15 عام 16 عام ناض ليا ناب اخر. يعني هاد الناب اللي عندي هنا بقى بلاصتو، والناب الثاني ناض ليا لداخل، فريمون لداخل كيما وريتكم في التصويره. بغيت نمشي نحيد الناب، بقاو عليا الناس اللي فو فيغ اتونسيون، خصهم يديروا لك اوبيراسيون، وعندنا الناب عنده علاقه مع العرق ديال العين، وتقدري تعماي، يقدر ينقص لك النظر، بزاف ديال لي زانفو اللي ما يخليوكش. بقيت به حتى لاج دو 17 جي ديسيدي انني ندير لاباري دونتير. مشيت عند دونتيست، شاف لو كا ديالي، قال لي اول حاجه غنديروها بطبيعه الحال غادي نديروا لك اوبيراسيون نحيدوا لك الناب. effectivement حيد لي الناب، صافي ترو مال الصراحه. تهدبت فيه بوندون اون سيمين، ما كناكل ما كنشرب ني بارد ني سخون. المهم ابري بدينا لاباري، هي كتمشي كدير الراديو كيشوفوا لو كا ديالك ترو الي روتوريتو. ابري غادي نلصقوا لاباري. منين غادي نلصقوا لاباري، الوغ دار ليا لاباري ديالي لسناني والناب حتى هو لداخل، ودار ليا السلك حيت هنا كانت عندي خويه بحال طاحت لك سنه. الوغ لصق ليا السلك من الداخل زيرو مع برا، وكل شهر كيزير ليا باش الناب كي اللحم ديال الفم الفوق كيتحل وكيتجر الناب باش يخرج. لوغ سيتي كوم سا. المهم درتو، بقيت به 2 ans et demi وبدا كيتقاد ليا. لوغ الفوق بريسك تقاد، بقى ليا لو بروبليم لتحت حيت كانوا عندي هادو شويه داخلين وكانوا عندي مزير. المهم كانوا عندي شحال ندير، بقى ليا لتحت. بقات ليا 4 شهور ونجي اللي غنجي فيه لكندا. جيت بلي باك ديالي ما مشيتش حيدتهم، بقيت دايراهم. جيت لكندا القرايه الخدمه بهم. ملي جيت لكندا 2 عام ونص وانا دايراهم، ما كنمشي لا للدونتيست لا والو. يعني منين كيكونوا لي باك مولفه كتزيريهم كل شهر باش ياخذوا لا فورم ديالهم، و بوندون 3 موا 1 an 2 ans ما كتزيريهمش، كيرجعوا يعني بحال كيطرخاو. افيكتيفمون هادشي اللي طرا ليا. بقيت بهم بوندون 2 ans et quelques. فينالمون جي ديسيدي انني خصني نقاد سناني ولا نحيدهم. عندي لو شو. مشيت عند الدونتيست هنايا، قال لي فوالا لو كا ديالك سنانك لتحت مازال ما مقادينش، الفوق حتى هما مازال ما مقادين شويه، نحيدوهم لك ونديروا لك حدين جداد.
قلت ليه واش تقدر تكمل لي على هاد التريتمون اللي انا دايره. مالوغوزمون هنايا نو. الوغ الناس اللي في المغرب وباغيين يجيو يكملوا لو تريتمون ديالهم هنا في كندا، النصيحه ديالي هي انكم سوا تكملوا التريتمون ديالكم في المغرب اولا تحيدوا لاباري ديالكم في المغرب، حيت ملي كتجيو لهنا ما غيبغيوش يحيدوها لكم الا كنتو غتكملوا لي سيرفيس معاهم. وكاينين اللي غيحيدوها لكم ولكن غيحيدوها لكم ان بو شير. الوغ انا قلت لي اوكي بغيت نكمل لو تريتمون ديالي فيو كو ديجا دايراهم، الوغ بغيت نكمل، بغيت نوصل لو ريزولطا اللي انا باغاها. انا سناني تقادو ايفيكتيفمون حيد ليا السلك وفي نفس النهار دار لي اباري جديده. وقت المهم بوغ لي فري ديال لي دون هنايا عندك 400 دولار ديال لا فيزيت. 400 دولار ديال لا فيزيت، كتمشي كتهضر مع الدونتيست كيشوف ليطا ديال سنانك، تدخل عند الدونتيست كيهضر معاك تيشوف لو كا ديال سنانك، تيدير لك الراديو وكيقول لك ديك الساعه شنو خصنا نديرو. الوغ ايفيكتيفمون درت هادشي وقال لي فوالا غادي نحيد لك لاباري ولكن غندير لك اباري اخرى. شحال هاد لاباري جديده اللي غدير ليا؟ غادي تقام عليك 6000 دولار. 6000 دولار. قلت لي وي 6000 دولار با بروبليم، لكن انا ديجا في المغرب خلصت 2500 دولار. علاش 6000 دولار؟ ديجا عندي الفوق مقاد. قال لي وي ولكن فوالا غنعاودو معاك ا0 صافي تجي غنحيدو لك لاباري كومبليتمون وغادي نديرو لك اباري جديده وغادي تبقاي تجي كل شهر وغنزيرو لك ولتحت باقي ما مقاد. البنات تما كيخدموا بالساعه. الوغ سي سا سيتي 6000 دولار بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لي باك. جو بونس تاع بري فيكس حيت ما قالش لي عندك لو شوا اونتر سا اي سا، مي على حساب لو كا ديالي كيعطيك تختار لاباغاي اللي بغيتي. واش بغيتي لاباغاي باغ اكزومبل انا كديرها في المغرب حديد، كتبان حديد كيبان سلك بحال هكا بحال لا فوتو هكا كتبان. اي هنايا درتها ترانسبارونت ما كتبانش، يعني سي اون بلون سوف كو اون بلون ترانسبارونت سي بارفي. منين كيديروا دوك لي زيلاستيك طوال اللي كيلصقوهم من هنايا لهنايا اللي داير لاباري هما اللي غيعرفوها. هاديك نورمالمون في المغرب تيقول لك اختاري اللون اللي بغيتي حتى هنايا. انا بما انني درت بلون كنبغيه ترانسبارون، ولكن مع لي زيبيس ديالنا نحن المغاربه الزعفران والسكينجبير ابري 2 جور 4 جور ماكسيموم كتولي صفراء. واخا تحكها واخا تصبنها غتبقى صفراء. الوغ من بعد معاناه دامت لي اشهر وليت ما كنبغيش ناكل المرقه، ما كنبغيش ناكل الماكله مغربيه على وديت لي زيبيس باش ما توليليش صفراء، توليش ليا صفراء. لقيت واحد اللون اللي زوين مع الصفوريه كيرجع بيض، هو البلو شيبي. كدير ليا السلك ليلاستيك الشيبي ابري اون سيمين كتولي بيضه، حيت الصفر بلاصه كتاكل الصفوريه وكتولي بيضه. المهم ما كتبانش صفراء. هذا هو الحل اللي نقدر نعطيكم. سينو تقدروا ديروا اللون اللي بغيتو. و 6000 دولار تقدروا تخلصوها وان شات الى بغيتو، تقدروا تفرقوها كل شهر كتخلصوها على حساب جوبونس عامين 3 سنين ماكسيموم. على حساب غادي تجيكم جوبونس 180 par mois 120 par mois ولا 3 سنين 110 ان توكا 6000 غادي تقسموها على عامين ولا 3 سنين وغتشوفوا شحال غادي يجيكم في الشهر. هاد لو كو داخل فيه لاباري، داخل فيه لو تريتمون اللي غادي ديروه على مدار الاعوام المقبله، وداخل فيه الكوتيير اللي نورمالمون غير لا كوتيير سا كوت 300 دولار ا 600 دولار. الحاجه الوحيده اللي حسيت بها ابري هاد 9 سنين وانا دايره لي باغ سناني ولاو سونسيبل بزاف، يعني غير الا درت كيضروني سنان القدامين. هاد الجوج تيضروني فريمون، كنحس بالعظم ديالهم كيضرني. الوغ ولاو سونسيبل. الوغ سيتي هذه هي القصه ديالي مع لي باك. هادشي علاش تعطلت، بقيت بهم عامين، يعني 3 سنين في المغرب وعامين ما درتش هنايا السوان دونتير، هي 5 سنين، و 3 سنين هنايا في مونريال. العام ديال الكوفيد اللي بوندون 6 شهور 7 شهور ما جيتش عند الدونتيست حيت كنت ساكنه في مدينه اخرى وكنت كندير الي روتور ديال 2h30 وكانوا سادين لي فيل، فاضطريت انني ما نجيش بسبب الكوفيد. وحتى رجعت لمونريال، رجعت لو تريتمون ديالي
وكانت هذه هي قصتي مع لي باك، حيت اللي كنقول ليه 9 سنين كيقول لي ما يمكنش، واش ما كانوش عندك سنان، واش كانوا عندك تريبل سنان، ان توكا كله شنو كيصحابو. مي كانت هذه هي القصه ديالي وفوالا. جيسبر نكون نصحتكم باش ما ديروش نفس الغلط ديالي، اي سورتو با ما تعطلوش على لي سيونس ديالكم. الا قال لك الدونتيست تجي ديسي ان موا سيري وقفي عليه، ما تعطيش ميم با ان موا. كل ما تعطلتي كل ما سي بيان، سي با بيان بور السنان، كل ما كيوليو سونسيبل، كل ما كتعذبي بلوس. اللهم سيري فريمون في لا دات وسربيهم عليك وحيديهم. ما ديوش على حالتي تالمون فاتيغي، غادي نسالي لا فيديو، غادي ندوش وغادي ناكل وغادي حيت باقا من الفطور وغادي نعس وغادي نقول لكم تصبحوا على خير. وجيسبر تكون لا فيديو عجبتكم، وقولوا لي في لي كومونتير ديالكم كومون فو تروفي لي دون جداد. اي ميرسي بوكو.